ده مشكله اجتماعيه. دكتور الصوت الشخير كتير صعب، عالي ما جداً. حدا بيقدر يتحمله. بالضبط. بس هل انه نحن كنا نقول انه مثلا نظبط له المخده، طلع لا مخده ولا شيء، شو طلع؟ بالضبط. لا طلع بقى في ضيق في مجرى التنفس. المشكله ان الضيق في مجرى التنفس ممكن يتحول الى انسداد كامل في مجرى التنفس، ولما يتسد مجرى التنفس خالص الهواء ما يدخلش ولا يطلع لمده ثواني، 10 ثواني. مشكله كبيره هاي، كبيره، مشكله مرضيه كمان يعني. ويبقى الشخير بقى في هذه الحاله هو عرض لهذه المشكله.